Cars.me، website بيساعدك تقارن أسعار السيارات الجديدة، وبكبسة زر تخلي الوكيل يتصل فيك ويعطيك أحسن سعر. Wheelers.me بخليك كمان تقارن كل القروض المصرفية تتلاقي الدفعة الشهرية اللي بتناسبك. زوروا www.wheelers.me هلأ لتكتشفوا آخر العروضات بلبنان والإمارات. قرب موسم الصيف وصار وقت ب Auto Focus نضوي اكثر على الدراجات النارية وعلى scooters بشكل خاص، بس مش حالها سكوتر، عم نحكي عن الفيسبا اللي هي lifestyle بحد ذاتها. وللمزيد اكثر تنضوي على ال scooters الحلوين اللي عم نشوفهم، معنا مسيو جوزيف سلوتي، مدير مبيعات بشركة AMB Motorcycles. Hi جورج، صباح. يعني عم نحكي فعلا عن الفيسبا، يعني مش كانه عم نحكي عن scooter، lifestyle. ليه؟ اليوم جورج، فيسبا هي اشهر سكوتر بالعالم، واكثر تاسس سنة 1946، ومن سنتها لهلا بعدها محافظة على شكل retro مثل ما شايفين بال scooters يلي عندها style معين. يعني اللي بيسوق فيسبا اليوم تحس هيك عنده ال style الخاص. والحلو فيها جورج، sorry، انه حيلا، ليه بنقول فيسبا هي lifestyle؟ حيلا occasion اليوم عندك اياها بتقدر تستعمل الفيسبا فيها. اذا عرس؟ لابس عرس، لابس بدله، فيك تروح على فيسبا. رايح sport، تعمل sport، رايح تلعب تنس، رايح تروح على شغلك، شو ما كنت لابس، كاجوال ولا sport ولا كلاسيك، اليوم فيك تستعمل الفيسبا وتحس حالك سوبر مرتب عليها. رح نشوف على كل حال فيديو هيك صغير بفسر لنا اكثر، بفرجينا ال range كبير لفيسبا. It's so new, like a brand new day. This and me and you think could be the thing that sets my soul free. And it's like paradise. You see, when I'm with my baby, we get a little crazy. When we're together, life is good. And when the sun shines. يعني شفنا عن جد غير قصص ال range تبع فيسبا، ال soul تبع فيسبا، روح فيسبا موجوده. ومثل ما كنت عم تحكيني جوزيف قبل الفيديو، شو ما كنا لابسين، اي style، بنلبق مع مع الفيسبا اللي عندها كمان الوان كثير كثير حلوة وفرحه. صحيح، رح نشوفهم هلا. يلا نبلش تباعا اول شيء مع البريمافيرا البيضاء. صح، الفيسبا بريمافيرا هي ال version ال 150 CC. عندنا اثنين version من الفيسبا، هي ال 150 CC وال 300 CC. بريمافيرا هي ال version 150 CC، موجودة في منها ابيض، ازرق، احمر، اسود وكحلي. الحلو الالوان بالفيسبا. So وقت عم نحكي البريمافيرا هي اشخاص بيستعملوها بقلب بيروت، حتى فيك تروح فيها highways، فيك تروح فيها وين ما كان، بس اليوم ال main استعمالها الاساسي هو بقلب بيروت. طبعا. لتوفر على حالك العجقه، لتوفر على حالك مصروف البنزين وال parking كمان. صحيح. نعم. وفيها 13 حصان جورج، وفيها ABS قدام. شو السعر اليوم تبعها؟ سعرها 4900، هلا ال offer عليها 4999 دولار ما ضمن ال TVA، وعم نقدم عليها اكيد تعليم سواقة بال school اللي عندنا مع ال professional instructor. كل شيء بيكون من عندنا، casque، جاكيت، موتو وكفوف، بس عليك تقوي قلبك تيجي لعنا، نحن بنعلمك سواقه. متابعين جولتنا بنوصل على ال GTS Super السوداء الحلوة كثير، كمان design ال retro اللي كنا عم نحكي عنه. اعطينا كمان specs جو اكثر عنه. ال GTS Super هي Gran Turismo Sport، يلي هي ال version الاكبر من فيسبا. بلشت فيسبا بال 150 CC 125، بس قد ما كان في طلب عليها، طلبت العالم الموتور الاكبر ليكون عم تقدر تتنقل فيها لمسافات ابعد. الفيسبا ال 300 CC بتولد 21 حصان، فينا نركب لها اكيد windshield من قدام، box ما نحط فيها اغراضنا. Very nice. محافظة على نفس style جورج. في عندك زيادة فيها كمان مثل بريمافيرا، فيها ABS، فيها لانه ال engine اكبر traction control، المنع، ال system اللي بيمنع الانزلاق، يلي مثل السيارة اذا عمل الدولاب الوراني over spin، سرع اكثر من الدولاب القدماني، مثل السيارة ال ASR فيها. فيها anti lock. فيها anti lock، so ما بتزحط الموتور على الطريق، لانه صرنا عم نحكي ب engine. وفعلا جورج فيك تطلع فيها فايترون عشقوط شخصين عليها، سوبر بتكون مرتاحه. حتى لو كنا شخصين بنقدر نتنقل مشاوير طويلة، وخاصة طلوع مثل ما عم نحكي. صح. قبل ما نشوف سعرها، قبل ما سعرها هو 6799 دولار ما ضمن ال TVA. كمان فينا نقسطها جورج، ما حكينا عن تقسيط البريمافيرا، هلا بنرجع لها. فينا نقسطها بدون دفعه اولى ب 240 دولار بس بالشهر. من دون دفعه اولى. بدون دفعه اولى. En fait جورج، هيدا السند اللي عم نحكي فيه هو الاشخاص مش عم تيجي تعمل investment بالفيسبا، عم تيجي اليوم موفرتهم parking وبنزين، غير انه عم تصير productive اكثر. انت موتار وبتعرف قديش بتصير productive على الموتور، بتخلص قصصك بسرعه. اهم شيء عجلة السير. En fait ما عم تدفعهم لل 6799 دولار، عم تقسطهم 240 دولار بالشهر، اللي en fait انت موفرهم بنزين و parking واكيد stress free. 100% جو، بعرف 100% عن شو عم تحكي. قبل ما نشوف هالفيسبا الحلوة كثير ال GTS Super Sport، بدنا نشوف فيديو خاص عن هالسكوتر او ال bike الرائعه، بنرجع بنحكي عنه. And at the time those flashing lights meant I couldn't see clearly. Your eyes were locked on mine, meant I couldn't steal away. And I can't deny those words implied it was never gonna be the same. But I still melt inside every time to take you home. I know you think it's funny, I still find it kinda sad, but I didn't know. حلوة كثير ال Super Sport GTS من فيسبا، خاصة اللون اللي عنا اياه بالاستوديو اليوم، اللون الاصفر ال matte. عن جد رائعة كثير الفيسبا. خبرنا details سريع عن okay، ال GTS Super Sport هي ال Super Sport Gran Turismo Super Sport، exactly مثل نفس ال specs تبع ال GTS Super اللي حكينا عنها، بس بتيجي بالالوان مختلفة، sport اكثر مثل الاصفر matte وال grey ال matte، والكرسي حتى تبعها بتيجي مثل ما شايف ال stitches تبعها والتطريزات. نعم. كمان sport اكثر. المحرك نفسه؟ المحرك نفسه 300 CC، 21 حصان، تبريد مي، ABS، traction control، بيركب لها box من ورا كثير حلوة مع ال backrest تبعها للشخص اللي بيقعد وراك وبتحط اغراضك فيها. سعرها؟ سعرها 6999 دولار ما ضمن ال TVA، بتتقسط بدون دفعه اولى ب 250 دولار بس بالشهر. بنتابع جولتنا، بنوصل لاخر سكوتر معنا اللي هي ال GTV. كمان بشكل عسكري صرنا هون مع اللون الاخضر والرقم اللي عليها كمان ملفتة جدا. في عندنا كمان shield من قدام عليها. صح جورج، GTV هي Gran Turismo Vintage، so عملوا ال version من 300 CC اللي هي ال look sport look، وعندك ال vintage look. ال vintage look مثل ما شايفينها exactly عم نحكي كمان ال same engine، بس بنشوف الضوء تحت مثل ال style القديم، الضوء تحت على ال fender او الرفراف القدماني، عندها الازازه الصغيرة، الكرسي كمان retro. وهيدي الموتو هي ال GTV Sei Giorni. Sei Giorni هي limited edition، عملوها على 2000 موتو بس بالعالم، وصار عندنا نحن تقريبا قسم منهم. حلو كتير. موجودين بصالاتنا. شو سعرها اليوم؟ سعرها 7500 دولار ما ضمن ال TVA، كمان جورج ضمن ال TVA. كمان عم نقدم مثل ما حكينا عن قبل، بنقدم نحن de A à Z تعليم سواقة مع الموتو for free ب schools مع professional instructor، وعندك اكيد فيك تقسطها كمان بدون دفعه اولى على 3 سنين ب 265 دولار بس بالشهر. بس ناخذ قبل ما نختم، تقسيط البريمافيرا قد ايه؟ البريمافيرا حكينا سعرها 4999، بنقسطها بلا دفعه اولى ب 179 دولار بس بالشهر. جورج سعر كثير مغري. كل الاشخاص قادرة توفر وعم توفرهم already. 100%. صحيح. قبل ما اختم معك بدنا نذكر انه بمجرد ما نشتري اي فيسبا من ما عم نشوفه بننضم دغري لل AMB Motorcycles Club. نعم. وبدنا نختم بشغله ضرورية please، ما في لزوم نذكر فيها، safety، ال helmet، ال gloves، الجاكيت الخاص، اكيد الفيسبا في عندها اغراضها الخاصين، وكمان طبعاً. ال motorbikes بشكل عام. كل ال safety gear موجودين عندنا، من casque، جاكيت، كفوف، knee protection، كل شيء موجود عندنا. please سوقوا على مهلكم، حتى لو سايقين سكوتر، حتى لو سايقين سكوتر please حطوا ال helmet على راسكم 100%. شكرا جوزيف، بنشوفك بحلقات مقبله بكره، اكيد حلقة جديدة على MTV. مشاهدينا الى اللقاء. .me website بيساعدك تقارن اسعار السيارات الجديدة، وبكبسه زر تخلي الوكيل يتصل فيك ويعطيك احسن سعر. Wheelers.me بخليك كمان تقارن كل القروض المصرفية تتلاقي الدفعة الشهرية اللي بتناسبك. زوروا www.wheelers.me هلا لتكتشفوا اخر العروضات بلبنان والامارات.